نضيفهم بهالشكل. صحيح منه مكسر بهالشكل. بكبسهم هيك بايدي. يا سلام على الروايح يلي حتلف البيت لف هلا. شوفوا على المنظر الرائع. شوفوا. مرحبا فيكم احبائي، كيفكم؟ اشتقت لكم كتير. وصفتنا لليوم الهريسه النبكيه او الهريسه النبكيه مثل ما بتسموها. اول شغله بدي اقولها انه بدي اتشكر كل حدا فيكم على كل كومنت حلو عم تكتبوا لي اياه وعلى الدعم اللي عم بتقدموا لي اياه. بتشكركم من كل قلبي. وبدي اطلب منكم تحضروا الفيديو للاخر لانه حكيت فيه على كل خطوات واسرار نجاح هيدي الهريسه. حكيت عنهم خطوه بخطوه. حضروا الفيديو للاخر وشوفوا طريقه العمل. رح استخدم انا هون هذا الكوب. بدي 3 اكواب من السميد الخشن. بيجي شكله هيك احبائي. خففت الاضاءة تتشوفوها مزبوط. شايفين كيف؟ هذا اول كوب. الكوب الثاني والثالث. وهون رح اعمل القطر. بدي كوب ونص من السكر وكوب ونص من المي. بحطهم على النار ليغلوا مع شريحة صغيرة من الحامض. اول ما ببلشوا يغلوا بتركهم لدقيقتين فقط لا غير وبطفي النار. بضيف هون على السميد قدر نصف ملعقة صغيرة من كربونات الصوديوم. شايفين قد ايه حجم الملعقة؟ بدي ضيف نصها. وملعقة صغيرة من البيكنج باودر. وبدي ضيف كمان قدر 3 ملاعق كبار من الحليب البودرة. هيدي الثانية والثالثة. بخلط النواشف مع بعضهم. هلا بيكون القطر عندي صار جاهز. صار له دقيقتين عم يغلي على نار خفيفة. هلا رح طفي النار تحته. مجهزة عندي هون نصف كوب من السمنة. يا ماما عجلي هالكباية ما أحلاه. بعد ما خلص رح ضيف السمن فوق القطر تيدوب بقلبه بهالشكل. هيدا نص كوب من السمن الغير مذاب. مندوبهم. طبعا النار طافية. يلي ما بدها توسخ كباية مثلي ضيفوا قدر ملعقتين طعام كبار مليانين جبل. بس انا حطيت بالكباية للناس المبتدئين تتكون المقادير كلياتها واضحة لإلكم. بعمل هون هيك مثل الحفرة بالنص. بسمي بسم الله وبنزل القطر مع السمنة. بنزله كله. ما تخافوا ابدا. هلا القوام بصير مثل السائل. ما تعتلوا هم ابدا. هو السميد رح يشربهم كلهم. هلا بعد ما اخلطهم رح فرجيكم القوام كيف طلع عندي. مثل السائل نوعا ما. اعملوا جهدكم احبائي. استعملوا نوع سمنة تكون كتير طيبة. كل ما كانت السمنة اطيب كل ما كانت الهريسة اطيب. شايفين القوام كيف؟ هلا هي بعد 6 ساعات انا رح اتركها منقوعة ل6 ساعات. حيكون القوام اختلف عليكم تماما. فيكن تحتفظوا فيها بالبراد. فيكن تعملوها قبل بيوم وتاني يوم تفيقوا تكون الخلطة جاهزة عندكم ودغري تطبقوها. انا بفضل صراحة تنحفظ بالبراد. بخاف شي غبرة شي شغلة. بس اذا بتحبوا فيكن تحتفظوا فيها على طاولة المطبخ. بس غطوها من الغبرة ما بيصير عليها اي شي. تفرجيكم قوامها عن قريب حتى ما تنقذوا من القوام. بس تعملوها عندكم بالبيت. كله هيدا رح يجمد بعد 6 ساعات. فرجيكم القوام كيف تماسك بعد ما قطع عليه 6 ساعات. شفتوا كيف شرب كل القطر والسمنة؟
وهيك بيكون الخليط صار جاهز عنا أحبائي. تعالوا نجهز الصينية. الصينية عندي هون أنا دهنتها بالسمنة أو دهنوها بالزيت مثل ما بدكم. بنزل الخليط فيها، يعني ما في أحكي لكم قد ايه ريحتها طيبة. كل ما كانت نوعية السمنة أطيب أحبائي كل ما حصلتوا على هريسة أطيب. غسلت إيدي بالمي، غرقتها هيك بالمي، ورح بلش مد الهريسة بالصينية وصلها للأطراف. نوع السمنة بيلعب دور كتير كبير بالهريسة أحبائي، هي يلي بتجيب طعم الهريسة. بمدها بهالشكل، ويفضل الهريسة تطلع عندي رفيعة، ما تطلع كتير تخينة. الرفيعة أطيب بكتير. هلا فرجيكم قديه سماكتها. مديتها بهالشكل أحبائي تفرجيكم قديه سماكتها. شايفين؟ يعني لهون لهون أبدا، يا دوب سنتي سنتي أو سنتي وشوي صغيرة. المهم انتوا اعملوا جهدكم تكون الصينية شوي كبيرة تطلع عندكم الطبقة رفيعة. هلا الخطوة اللي بعدها بدي ادهن وشها بالقطر. رح احط شوية قطر هيك على الوش وادهن وشها. هيدي الخطوة جدا مهمة أحبائي، بتسمح لوش الهريسة يطلع لونها لون الأشقر اللي بتشوفوه بالمحلات. أبدا هي ذاتها. بحط لسه شوي تاني من القطر، بيطلع لونها موحد، كله بيطلع أشقر. هالشقار الحلو يلي معودين إنه نشوف الهريسة بهذا اللون الحلو. والخطوة اللي بعدها بدنا نزينها بالمكسرات. هيدي خطوة اختيارية، فيكن تحطوا فيكن ما تحطوا، بس كلنا بنعرف انه الهريسة فيها فستق على وشها. رح زيدهم لسه شوي صغيرة لانه هديك الكمية اللي حطيتها كانت عندي بالبراد. رجعت فرمت بالفرام شوي من الفستق، نضيفهم بهالشكل. ايدي ناشفة، ببلش فرفدهم هيك بايدي. حابة احط كمان شوي صغيرة من الفستق الصحيح اللي منه مكسر بهالشكل. بكبسهم هيك بايدي. هلا في هون خطوة جدا مهمة رح احكي لكم عنها. انا اذا بدي دخل الصينية هيك على الفرن احبائي الفستق ناشف، رح ينشف ورح يصير لونه غامق ومش حلو. تأتفادى هالمرحلة رح ادهنها بشوية سمنة، شوي صغير يعني قدر نصف ملعقة طعام. بفرشيهم بالفرشاية. انا هون دهنت وهون لا. شايفين كيف ناشف؟ رح ادهن هون كمان. بطبطب عليهم، ما بتاخد كتير سمنة، شوي صغيرة، رش ورش. صينيتنا العظيمة يلي بتتقدم لملوك صارت جاهزة لتفوت على الفرن. الفرن بده يكون محمى مسبقا أحبائي. يا سلام على الروايح يلي حتلف البيت لف هلا. أحبائي الفرن شاعل بس من تحت فقط، من فوق ماني مشعلته على درجة حرارة 180. أول ما بيتحمر الأطراف بياخد اللون الأشقر، بشعل من فوق، بعطيه لون من فوق وبطلعه. بهالمرحلة هون بدي جهز للقطر. حطيت 3 أكواب من السكر، بعدنا بنفس الكوب بحط عليهم كوبين من المي، يعني 3 أكواب من السكر وكوبين من المي. بحطهم على النار تيغلوا. أول ما ببلش يغلي بحط له شريحتين صغار من الحامض وملعقتين طعامة من السمنة. السمنة عندي دوبتها لحتى أقدر أدهن فيها وش الهريسة، تدهنت فيها الفستق. فاذا السمنه عندكم جامده حطوا له ملعقه واحده بس مليانه جبل لفوق، تكون مليانه من السمنه. بخليها تغلي هلا لمده دقيقتين. شايفين هاللون الحلو يلي اخذته؟ ما شاء الله. رح طلعوا هلا من الفرن. بسم الله. بدي احكي هون شغله كتير مهمه احبائي. الصينيه نار حتى ما فيني المسها للصينيه، والقطر على الغاز عم يغلي. هلا اطفيت تحته. رح شيل من القطر النار السخن، ضروري القطر يكون نار. هاي الملاحظات جدا مهمه احبائي. مباشره
على هريسة، بصقيها تصقي مثل ما بيقولوا، بحط كل الكمية. بسم الله. ما بنسى الأطراف. طبعا هول القطعتين الحامض رح اتخلص منهم. يعني هيدي الأكلة أنا بعرف كتار حيكتبولي يا ليلى فيها كتير سكر، فيها كتير سمنة، أنا بعرف هالشي، بس تلبية لطلبات كتير من الناس طلبوها مني صراحة، ونحن مش كل يوم رح نعملها. يعني اعملوها بفترة الأعياد، المناسبات الحلوة، ابسطوا فيها عيالكم مرة بالسنة، مش مشكلة. أحلى ما تجيبوها جاهزة، هيك بتعرفوها شغل إيدكم، نظافة، وبتعرفوا حالكم شو حاطين فيها، وطعمتها مثل المحلات، لا راحت ولا اجت. سقيتها بكل الكمية. هلا هي رح تشربهم كلهم، حتشرب كل الكمية. شوفوا أحبائي، ما في ثواني شربت كل الكمية، ما في إلا هول الشوي صغار هلا كمان عم تشربهم، ما في نص دقيقة رح ينشربوا كلهم. وأكيد ممنوع منعا باتا إني أقطعها هلا، ضروري جدا انطر عليها ساعة، ساعة ونص أقل شي، فيكن تنطروا ساعتين 3 بيكون أحسن. بدي إياها تبرد تماما بعدين بقطعها. لكن بشوفكم بوقت التقطيع. شموا الريحة، شموا. وهيك بيكون الشكل النهائي أحبائي، منظر رائع وطعم ولا أروع. حابة فرجيكم اللون يلي بتكون اخدته من تحت، شايفين هاللون ما أحلاه، مثل اللون يلي بالمحلات، ولا أروع من هيك. اكتبوا لي رأيكم تحت بالكومنتات، شو رأيكم؟ وإذا عجبكم هالفيديو ما تنسوا تكبسوا على زر اللايك، واشتركوا بالزر الأحمر يلي بأسفل الفيديو إذا لسه ما اشتركتوا، وفعلوا زر الجرس تيوصلكم كل إشعار مني أول بأول. وأنا ما بقى فيي إلا لدوق حبة، وهلا بقلكن باي. صدقا أطيب من المحلات، مش بس مثل المحلات، ولا أروع من هيك نكهة.